سلام الله عليكم وصباح الخير. بداية بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسوله الكريم. اليوم جيتكم بوصفتين اتنين في واحد، يعني وصفتين في فيديو واحد. واش درت للغدا لأولادي واش درت لهم للمساء للقهوة أو للحليب، يعني هما يشربوا حليب. كنت حضرت الصباح حساء العدس الأحمر، لذيذ جدًا يعني. كيما نقولوا تقريبًا أنا درتو بouillon de légumes، يعني ماهوش كيما نقول لك عدس 100%. أنا مرة معاه نخلّط الخضروات، لكن المرة هذه حطيت معاه الكابويا فقط، اليقطين يعني، وكان لبنته يعني عظيمة جدًا. أنا في القدر نتاعي حطيت شوية زيت، فلفل أسود، ملح وكمون. حطيت قطعة تاع الدجاج، شوية تاع الكرفس، والبصل، خليتهم يتقلاو على نار هادئة قليلًا. ثم بعدها هزيت، حطيت قطع الكابويا وقطع الطماطم والعدس الأحمر، الكمية اللي تحبوها نتوما تحطوها معاهم، يعني تتقلى مع المكونات هذيك، تطلق البنة وتشرب البنة نتاع الكابويا، يعني جميع المكونات تطلق البنة نتاعها. ثم بعدها راح نمرّق هكذا، ولهنا راح نمرّقها بماء يكون سخون يعني، ونحرّكها ونخلّيها حتى تطيب. بعدها مباشرةً بعد ما نتأكد باللي العدس تاعي طاب وجميع المكونات اللي معاه والدجاج تاني طاب لي، راح نطفي النار ونخليه يبرد شوية. ثم بعدها راح نطحنو في لاشواغ نتاعي ولا بالبغا ميكسور. وهذا يعني كان الغداء نتاعنا. آآ وتغداو ولادي وراحوا للقراية، وأنا في المساء الساعة رحت باش نحضّر لهم، يعني في وقت القيلولة كي كانوا هُما يقراو رحت أنا حضّرت les crêpes، كانت دومونداتهم بنتي الكبيرة، وفرصة نبارطاجيها معاكم. إذًا في récipient حطيت 3 بيضات كاملين، 3 ملاعق سكر، وكاس ونصف من الحليب يعني بارد ماهوش دافي، و3 ملاعق من الكاكاو مغربلين طبعًا. نخلّط المكونات جميعًا، طبعًا راني نغربل فيه في الكاكاو. نحرّك المكونات نتاعي جيدًا حتى يمتزجوا لي، وبعدها نحط كوب من الفرينة. لهنا في الكاكاو فقط تختاروا كمية نوعية عفوًا تكون مليحة، باش تستعملوها تكون فيها ذوق الشوكولا. واحذروا أيضًا من الكاكاو اللي يجي فيه نقاط سوداء كأنه يعني ما يجيش مليح ويجي باين في الذوق نتاعو. هادوك الحبيبات الصغيرين هادوك اللي يجيو حارش، ولونهم داكن نوعًا ما في الكاكاو، رايحين يطلقوا لكم جو ماشي مليح في لي كريب نتاعكم ولا في لي كيك، ولا كي تختاروا الكاكاو اختاروا نوعية جيدة باش تعطيكم نوعية باش تعطيكم نتيجة مليحة. أنا المقلة نتاعي درك نحكي لكم. أنا الحقيقةً عندي طاجين هذاك اللي جاي فيه نص مشوى ونص crêpière. دارت لي فيه واحد في النص درت لي فيه واحد البقعة هكا، ماشي بقعة، شغل بومباج هكا جاي مبومبي في النص. بمجرد ما نحط عليه لي كراب ولا نحط فيه لي كراب يتسيح لي منه وفي النص يبقى عالي، يعني ما تحكمش، ما يحكمش لي كراب نتاعي وما يعطينيش نتيجة مليحة، فلجأت للمقلة. en attendant باش نشري وحدة جديدة، يعني مقلاة تاع لي كراب سبيسيال كريبيير صغيرة تسلكني من هاد المحنة اللي وقعت فيها. طبعًا أنا في كل مرحلة راح نولي ندهن المقلة نتاعي ونحط فيها لي كريب. ركزوا لي على
الجوانب تاع لي كراب برك، حطوهم شويه خشان باش كي السمك نتاعهم يكون شويه خشين، باش كي تجيو رايحين تقلبوها ما تتقطع لكمش هذا مكان. وهذه كانت النتيجه نتاعنا. دوك راني ندير في الثانيه، ندهن المقله ايضا مره ثانيه. في كل مرة راح ندير الكريب رايحة ندهن المقلة نتاعي بالزبدة تفاديا للالتصاق اللي يتسببه لي المقلة في الكريب باش ما تسقط عليش. طبعا لهنا ساعدت روحي بالسباتول ونخليها على نار هادئة. نتوما غير تشوفوا اللون تاعها تغير وبدات دير بقع صغيرين هكا، صغيرين يعني في الوجه، نح مباشرة نقلبها. الآن هاو تغير الشكل نتاعها، تغير عفوا اللون نتاعها. نروح نحاول اني نقلب الجوانب، نجوز على المقله كامل على لو طوغ نتاعها، ومن بعد نشوف تراش اذا كانت سهله باش تنقلب معايا نقلبها، واذا كان شتها مازالت نزيد نتركها قليلا، بعدها نديرها، بعدها نقلبها. الان انا طابت لي الاولى ديجا كني شفتوها معايا درتها، هذه الثانيه والثالثه كانت قاعده طيب. يعني فيت في يعني ساعدت لي يعني المقله حتى في المقلاة. ونقدروا نديروا لي كراب عادي، يعني مش بالضروره تكون عندنا كريبيير في الدار هكذا. وطليتها بالشوكولا، حطيت لها الحشو تاعها بالبنان. طبعا طويت الورقه نتاع الكريب نتاعي، وحطيت مثلث نتاع الشوكولا، ثم بعدها قلبت الجوانب منه ومنه. عفوا حطيت تاع الموز وقلبت الجوانب منه ومنه. والتزيين اختياري، تزينيه كما تحبي، ما تكتروش برك الحلاوه، لانه قد ما تحلى قد ما تكون يعني تقهم أكتر وأكتر. ما ننساوش باللي راهي مخدومة بالحليب والبيض، يعني وفيها السكر، يعني يوازنوا السكر نتاعنا، ما ندخلوش على السكر ناكلوه ديريكتومون، باسكو راهو عواقبه السكر الابيض خاصه راهو العواقب نتاعو وخيمه للاسف الشديد. الان انا درت الثانيه، وهكذا نزين تزيين بسيط. التزيين يرجع اختياري، كل وحده واش تحب دير. وهذه كانت النتيجه نتاع لي كراب نتاعنا. حنقطع لكم قليلا منها تشوفوها، وبصحتكم. صدقوني جات رائعه يعني. الغسالة تاع لي كراب انا ما اعتمدتها ومليحه بزاف. إلى هنا نكون لحقت معكم لنهاية الفيديو. شكرا جزيلا على المتابعة. لا تنسوني باشتراك ولايك وتعليق جميل. وشكرا جزيلا، وإلى اللقاء في فيديو آخر إن شاء الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.